كان الشعرة مش رطبة نعملوا ال plaque، وكان الشعر أرطب ما نستحقوش. في الاخر نغسلو بال fixateur قبل ما نعاودو نشيحو الشعر ونشوفوا ال résultat express اللي يعطيهولنا التانينو نتاع كلير.